الشموس يلا بنا نملى ونحلب لبن الجاموس. حلوة؟ طيب إذا غنيت لكم هيك ما خطرتش على بالك يوم تسأل عني وعيناي إجا فيها النوم النوم يا مسهرني. غنيتين مختلفين عن بعضهم، اثنيناتهم منيح وصلوا. اوكي ذاتس ات، هذا بدالكم. ميرسي. ثانك يو. مدام لا اول اغنيه حطها بحياتي. مدام اول اغنيه شو حطها بحياتي؟ ما في ملاحظات تعطيني اياهم على صوتي انا على صوتي. نحكي بس يكون في غنية، يعني بدنا نشتغل على شيء موجود خلينا نحكي. متخيل انه اساتذه كمان لا اللي شفتي اللي شفتي معي بالفاين، يعني شيء غلطه ما بدك اياها تتكرر. ما عندي اغلاط، ما عندي اغلاط انه مثلا شوف انه هي هي غلطه كبيره. انا قلت لك بدي اشوف شيء كاركتر جديد بالصوت. يعني انا عم شوفك صار لي 9 برايمات عم تكون مهضوم ولذيذ وبتجنن بدك اياه، بس هيك بدي اشوف هيك شيء لمعه حلوه جديده. مثلا ايهاب شفت كاركتر جديد بصوته، عباس شفت اشياء جديده بصوته، يعني حدا مش مثل ما انه فات بعده لهلا عم بيغني حلو. يعني ما بدي تفهمني غلط. بعيوني انت بعدك بعيوني انا صوتك وغني وما بنساك لو عينيك تسيوني كيف بكون لو ما تكون عبالي أنا ما بكون لو ما انت بعيوني. شغلت كتير أنا وياكي والغربي ضرت كتير حتى تعود لقلبي لحظة بعد عن عينيك شوف صعب ليل نهار عيوني فيه نزلناها نص نفعت. وقتها ما قالت ما نقدر اغني. مش عارف شيء. مش عارف لا نص البنات مش عارف لينا كلنا قاعد نص قالت كورت وجيف. هو بيقول اعلى مني. هذا عالي عليك؟ حاسب رجلك. ملحم؟ ما بعرف شو في اسمها. عيوني انت بعدك بعيوني. كيف بكون لو ما تكون عبالي أنا ما بكون لو ما تكون عبالي سهرت كتير أنا وياك والغربة ضرت كتير حتى تعود القلب لحظة بعد عن عينيك شوف صعبي ليل رافائيل عباس أنيس ورح ناخذ هون هايدي مروان إيهاب مابل ناسين أنت مع مين؟ هون أربعة فيك خليهم معاكي بس ليش خدها حطها هون خليه معاك خليه معاك ليش هون هون هيك؟ لأنه بصير له طبقات ونص الأغاني يلا خليك معهم تعال
اوكي لا بدي مع مروان طيب يلا روح اوت يلا اسمعوا منيح شو بدنا نعمل بدنا نقرب الطاوله اللي عم بدكم تكتبوا هنكتب اليوم بدنا نتعلم نالف شعر او نحن رح ناخذ هلا الضجه اللبناني لانه سهل ونقدر نالف بطريقه كثير مهضومه وبسيطه ورح نساعدكم رح امرق على الفريقين رح اكون معكم بالفريقين على دلعونا بالأكاديمية جمعكم على دلعونا وعلى دلعونا بالأكاديمية جمعتونا جيت من بلادي لغني وإفرح وكل المقاسي ما إلها مطرح رقص وأغاني أضواء ومسرح وبيبقى إنه أنتو تحبوا يلا على دلعونا وعلى دلعونا تتحدونا في معنى رفيق شائل الحنونة عباس ودينا أحسن ما يكونا والآخر والله تبقوا لقونا على دلعونا وعلى دلعونا هاي كل دينا هاي كل أنا هاي كل أنت هاي كل رفيق بلد زبزب الأكاديمي والله مش لإلكن نحنا عالمسرح رح منكسركن ولو شو ما عملتو ما منزعل منكن رفقات وأخوي دايما منكن على دلعونا على دلعونا الأكاديمي جمعتونا ما حقوله والله لأم الحنونة ورافائيل والله يحب الحنونة برشا مجنونة وأنيس بنحبه لا لتلومه زين أرض لبنان تونس ومغرب أحلى البلدان بسطر أكاديمي ما أيوب تاني جمعنا والله ما تفرقونا على دلعونا على دلعونا وكل شي فيها وصوتنا هوني عم بننبه